وحدك دوما قريب. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. أهلا وسهلا بكم وحلقة جديدة من برنامج التثقيف الصحي الذي يأتيكم من شعبة تعزيز الصحة في قسم الصحة العامة دائرة صحة البصرة. عنوان حلقتنا لهذا اليوم هو العلاقة بين الصوم والحامل، مع ضيفتنا الدكتورة هيفاء عبد علي مديرة وحدة الأمراض المعوية في قسم الصحة العامة. دكتورة نرحب بك نيابة عن الكادر والمشاهدين. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا دكتورة، هل الصيام يؤثر على صحة الحامل وجنينها؟ في البداية نرحب بكم ونشكركم على الاستضافة. اللهم اجعل إن شاء الله شهر فضيل على الجميع بالنسبة ويتقبل كافة أعمالنا. نعم. بالنسبة للصوم، يعتبر الصوم طبعا هو مفيد للجسم، بالإضافة إلى أنه ينظم عمليات حرق الدهون والسعرات الحرارية، ويعتبر الصيام مفيد بالنسبة للحامل، ولا يؤثر هذا على صحة الأم الحامل، وإنما يعتبر شيء صحي ومفيد، بالإضافة إلى أنه لا يؤثر على ثبات الطفل الجنين، وأيضا يعتبر حالة صحية، ويعتمد الصيام على قدرة الأم الحامل وحالتها النفسية، بالإضافة إلى إمكانياتها لقبول هذا الصيام. نعم. من المؤكد أن شهر رمضان هو الشهر الذي يشغل ذهن المرأة الحامل، والسؤال هو كيف تقضي الحامل شهر رمضان مع الصوم، خاصة مع مقولة أن المرأة الحامل تأكل لفردين، لها ولجنينها، حيث ينتابئ الأم الحامل القلق على صحتها وصحة جنينها. هل سيؤثر الصيام عليها بالسلب أم الإيجاب؟ طبعا الأم الحامل مثل ما نعرف الجنين يحتاج إلى مواد غذائية لنمو الجنين داخل رحم، فلهذا يجب على الأم الحامل، طبعا تغذيتها راح تختلف عن أي شخص آخر، فلهذا يجب أن تتناول مواد غذائية غنية بالبروتينات، وكذلك على سعرات حرارية عالية، وتركز على كمية المواد الغذائية يجب أن تكون نوعية وليست كمية. وبالنسبة للصيام لا يؤثر طبعا على صحتها ولا على صحة الجنين. نعم. دكتورة، هل هناك تحذيرات للحامل خلال شهر رمضان؟ أكيد هناك بعض التحذيرات نوصي بها الأم الحامل. يجب أن في حالة شعور بالانخفاض الضغط أو شعور بالدوار، طبعا هي الأم الحامل ما راح تعرف انخفاض الضغط عندها، لكن تظهر عليها بعض الأعراض اللي تدل على انخفاض الضغط أو انخفاض السكر، ومنها الدوار والغثيان وعدم القدرة على القيام بالأعمال المنزلية الطبيعية، فهذا يؤدي إلى الدوار وعدم التوازن، فيجب مراجعة الطبيب في هذه الحالة. وننصح الأم أيضا بالتقليل من التوابل والمشروبات الغازية، والإكثار طبعا من التناول السوائل، وخصوصا الماء أكثر من 2 لتر باليوم، لأنها صامت يعني فترة طويلة خلال النهار، وخصوصا يعني موسم الصيام راح موجود يعني إن شاء الله يصير في فصل الصيف، فتحتاج إلى سوائل أكثر. وكذلك أيضا ننصحها بعدم الإكثار من الطعام، لتجنب زيادة الوزن أكثر من 13 كيلوغرام خلال فترة الحمل اللي هي تقريبا 9 أشهر. بالإضافة إلى أنه ننصح الحامل بالإكثار من المواد الغذائية التي تحتوي على البروتينات الضرورية لنمو الطفل، ومثل البيض والأسماك واللحوم سواء كانت بيضاء أو حمراء، وتجنب المواد الغذائية اللي تحتوي على نسبة عالية من النشويات والسكريات العالية. دكتورة، ماذا إن كانت الحامل حامل بتوأم؟ هل سيؤثر ذلك على حالتها الصحية؟ بالنسبة للحامل إذا كانت توأم أكيد راح تحتاج إلى تغذية أكثر مما إذا كانت حامل بجنين بجنين واحد،
فالتغذية راح تكون أكثر، تهتم أكثر بحالتها الصحية وبتغذيتها أيضا. وننصح تكون يعني دائما على مراجعة الطبيب واستشارة، يجب أن تأخذ باستشارة الطبيبة والطبيب وتأخذ بالنصيحة. احتمال يعني قد يأثر هذا الصيام عليها أو على أجنتها، فلهذا يجب أن تكون هناك دائما تواصل بينه وبين الطبيب. ما هي النصائح التي ممكن أن نقدمها للحامل في شهر رمضان المبارك؟ طبعا بالمناسبة إذا عزمت الحامل على الصيام فيجب أن تتناول المواد الغذائية الغنية والعالية بالبروتينات والسعرات الحرارية، وتكون يعني المواد الغذائية الغنية بالبروتينات والكالسيوم أيضا ضروري لنمو العظام للطفل. وأيضا على صحة الحامل تحتاج إلى كالسيوم أكثر في فترة الحمل. البيض والألبان وكذلك تحتوي هذه على كمية عالية من البروتينات والكالسيوم. ويجب أن تكون وجبة السحور يعني غنية بالمواد الغذائية اللي تحتاجها خلال فترة الصيام بالنهار، فلهذا نفضل أن تكون وجبة السحور تأخرها، يعني كل ما كان تأخير بوجبة السحور كان أفضل حتى تحافظ على توازنها الغذائي داخل الجسم. وننصح طبعا الحامل بتناول أيضا الحلويات بالمعقول لأنها ضرورية لإعطائها سعرات. مثل ما نعرف أن الحلويات تحتوي على السكريات، والسكريات تعطي طاقة حرارية وسعرات حرارية ضرورية للأم وللجنين. وأيضا ننصح الحامل في حالة حدوث أي دوار أو غثيان مراجعة الطبيب. أعزائي المشاهدين، كنا معكم وحلقة جديدة موضوعها الصيام والحمل، مع ضيفتنا لهذا اليوم الدكتورة هيفاء عبد علي، مدير الأمراض المعوية. شكرا دكتورة. شكرا جزيلا. في الختام نتمنى لكل الأمهات أن يتمتعن بصحة جيدة، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. رمضان